الله يحفظك. حميد ركن. ان شاء الله ما يصير الا الخير. حميد ركن مسعودي يسلم عليك يمي. تفضل تفضل. السلام عليكم سيدنا. عليكم السلام، قواكم الله إن شاء. الله يخليك سيد، الله يخليك سيد، الله يخليك سيد. سيدنا، انا امر لواء الاحتياط، القوة الاحتياط العام، امر لواء قوة الاحتياط العام الشريط الحدودي. نتشرف، اهلا وسهلا. اوصل لك امانه، امانه، امانه. الجيش العراقي ماسك الحدود بقوه، بقوه، والله العلي العظيم ما يعبرون على جثتنا، ما يعبرون. وهذا الدعم اليوم اللي سويته ان شاء الله ماكو الا السلام. والوفد اللي دزيته بقيادة السيد مهند والحاج احمد، الشيخ احمد، وسيد حاكم وحجي تحسين وابو دعاء، هذا زادنا فخر وقوه وقوه. احنا بخدمتكم، شو تحتاجون احنا ما نقصر وياكم. الله يوفقك ويطول عمرك ويحفظك لنا ان شاء الله بحق محمد وال محمد. الله يسلمكم، احنا نثق ان شاء الله فيكم وما تقصرون. ان شاء الله، ان شاء الله. في امان الله سيدنا حبيبي، ممنونين وشكرا لدعمك مولاي. الله محمد علي. في امان الله حفظ سيدنا، حياك الله مولاي، في امان الله حفظ. كمل شيخنا، كمل.